في الفيديو اللي فات وضحنا اشهر طريقتين من طرق الاحتيال الالكتروني، وخلونا بقى مع بعض ان شاء الله في الفيديو ده نكمل باقي طرق الاحتيال الالكتروني. في طريقه مشهوره حاليا من طرق الاحتيال الالكتروني، وانا كل تاكيد ان اي حد جرب انه يبيع اي حاجه على دوبزل مثلا او سو دوت كوم او اي موقع بيع انه اتعرض للموقف ده. واللي بيحصل انك هتلاقي اول ما بتنزل اعلان بيع هتلاقي فورا حد بيدخل لك ويقول لك انا عايز اشتري منك الحاجه دي، وهتلاقيه يعني مهتم جدا، ممكن كمان يقول لك هديك فلوس اكتر ما انت عايز. وساعات بيكونوا اشخاص من بره الدوله اللي انت موجود فيها، ويقول لك انا هبعت شركه الشحن عشان تاخد الحاجه من عندك، بس من فضلك ادخل على اللينك ده عشان تدخل معلوماتك عشان شركه الشحن محتاجاها. وعلى فكره الموضوع ده حصل معايا شخصيا ما لا يقل عن 10 مرات ويمكن اكتر والله. ولما سالت اكتشفت ان الموضوع ده بيحصل مع ناس كتير جدا. المهم ان كلامه ممكن يخليك ما تشكش في اي حاجه، لكن خلي في قاعده عامه كده عندك دايما: اي شخص بيقول لك لازم تدخل معلوماتك هنا يبقى فورا لازم تشك. اي انسان بيختار انه يشتري شيء معين هيحاول على الاقل انه يفاصل معاك، مش هيقول لك هديك اكتر ما انت عايز. لما تلاقيه بيحاول يقنعك وبيستميت في اقناعه ليك انك تدخل على اللينك يبقى لازم تفكر مليون مره قبل ما تدخل عليه. ومن طرق الاحتيال الالكتروني برضو الرساله اللي بتوصلك على انها شيء عاجل، اللي هو انت مثلا فاتح اللاب او الكمبيوتر وتلاقي فجاه رساله بتقولك عاجل يجب تحديث النظام فورا، او هناك خلل في اي حاجه بقى في النظام، او ادخل هنا عشان تكسب معرفش قد ايه. من فضلك ما تفكرش اللحظه انك تدوس عليها، اقفلها فورا، لانها بتكون عباره عن فيروسات بتقدر انها تسرق بياناتك الشخصيه او بتسرق الهويه بتاعتك، او حتى بتستخدم جهازك عشان تهاجم اجهزه تانية، وبيتم يعني بشكل هادي جدا بيخليك ما تشكش ان في اي حاجه غلط. وبرضه من ضمن الطرق اللي ممكن تصاب بيها بالبرامج الضاره او الفيروسات انك تفتح ملف مش معروف، او انك تدوس على لينكات من حد تتوقع انه حد معروف، لكن للاسف بيكون حد بيتظاهر ان هو، وبيكون مغير في اسم الموقع حاجه بسيطه جدا، حرف او كلمه او حتى رقم، زي مثلا اللينكات اللي ممكن توصلك من مايكروسوفت او نتفليكس او امازون او غيرها من المواقع، وتفتحها على انها منهم، واذ فجاه تكتشف ان الفيروسات دخلت على الجهاز بتاعك. وعشان كده لازم تخلي بالك كويس جدا، ومن المهم جدا انك تعمل انتي فيروس على كل اجهزتك. ومن طرق الاحتيال برضو، وده بصراحه حد انا شايفاه مجتهد جدا، بيكونوا دافعين ومكلفين عشان يعملوا مواقع للشراء اونلاين، وللاسف بكل براءه بندخل عشان نشتري حاجه من عندهم، واذ فجاه تلاقي انك دفعت الفلوس وما خدتش الحاجه دي، وممكن كمان تلاقي ان الحساب بيتسحب منه فلوس. لسه كنت قارئه مشكله من بنت بتقول انها نزلت ابلكيشن زي ابلكيشن KFC، وكان الابلكيشن شكل الاصلي بالظبط، عملت الاوردر ودخلت البيانات بتاعه الكريدت بتاعتها، واذ فجاه لقيت اتسحب منها مبلغ وقدره. وعشان كده لازم نتاكد قبل ما نطلب اي حاجه من اي ابلكيشن انه الموقع الاصلي، ولو هو موقع جديد يبقى لازم برضو ندور ونبحث الاول ونشوف في حد طلب منهم قبل كده ولا لا. وبلاش ارجوكم لما ندور مثلا على صفحتهم في الفيسبوك ونشوف عندهم تعليقات انهم بالفعل اشتروا فنطمن، لانهم قادرين على تسجيل ده كويس جدا. فلازم لما ندور بعيد عنهم، على يوتيوب مثلا او على جوجل او اي مكان يثبت ان هم بالفعل ليهم وجود وفي ناس بالفعل اشتروا منهم. وخلونا بقى ان شاء الله في الفيديو اللي جاي نعرف ايه الخطوات اللي المفروض نعملها لو بالفعل تعرضنا للاحتيال الالكتروني. وفي الاخر برعايه الله وحفظه، وربنا يعافيكم جميعا.